واحد مول triporteur، سمعوا القصة هذه. واحد السيد تنعيط له دائما، عنده موتور، تنعيط له، تيخدم معايا هنايا في ال bâtiment، مرة يهز السلعه، مرة يهز الردمه، مرة يهز شي حاجة ما بغاوش الناس، مرة هذه مرة هذه. على الاقل واحد 10 مرات خدم معايا. كما تيجي عندي: اخويا اسمح لي تعطلت، كنت في الجامع، اسمح لي، اللهم بارك، اللهم هادي. فمو غير هاد الهضرة هادي، غير الهضرة ديال الدين وهذاك الشيء، والحمد لله، استغفر الله العظيم. واحد النهار شريت شي حاجة من واحد المكازا، بغيت نجيبها للدار، عيطت له، قلت له اجي اخويا هز معايا المسائل حتى للدار. جا هز معايا، طلعناها وهذا. قلت له عندي شي حاجة في البالكون بغيت نبيعها، من ثلاجه، من شي حوايج بزاف كانوا عندي، تقريبا واحد 5000 درهم ديال السلعة كانت تما تقريبا، هذه غير اما راه اكثر. قلت له عطيني 3000 درهم وخذ اللي بغيتي نتايا، ما شغليش انايا. المهم هز هذاك الشيء دغيا، هزو راسو، هبطو راسو، داه، وعيط لي هي عطاوك 1000 درهم في هادشي. قلت له شوف، اخر ثمن عطيني 2500 درهم والله يسهل عليك. هادشي دور شي دوك يعطيك 1500. قلت له شوف، اخر ثمن عطيني 2000 درهم والله يسهل عليك. واحد الساعة هي صافي جابت لك 2000 درهم، ولكن تدور معايا 2000 درهم. قلت له صافي ما كاين حتى مشكل. قلت له انا تنتسناك حدا الباب. ما جاش السيد، تنعيط في التليفون ما تيجاوبش، لا غدا تنعيطو ما تيجاوبش، بعد غدا تنعيطو ما تيجاوبنيش، مده سيمانه بحال هكاك. اجل هزيت الكاميرا، هزيت الفيديو ديالو من الكاميرا حطيته ليه، هزيت التليفون ديال ولد اختي من الواتساب ديالو، ما هو ما عرفش النمرة ديال ولد اختي، صيفط ليه الفيديو من تما. قلت ليه هادشي راه الفيديو ديالك راه منشور في الفيسبوك بانك شفرتي شي سلعه، راه وقيلا مولاي يكون déclara بك. اسمع هاد القضية هادي وعيط لي tout de suite: خويا السلام عليكم، فين نجيب الفلوس ديالك؟ راه كنت في السبيطار. اول ما قال لي في السبيطار، الكذاب، السبيطار عرفت شنو واحد المسائل ديال ما كان مشدود، يا ما كسيده يا ما السبيطار. هو جا عندي، جا عندي وقف: خويا اسمح لي الله يحفظك، كنت في السبيطار وكان عندي مشكل كبير وقع ليا وما بغيتش. ما كاين حتى شي مشكل، ارى الامانه. جبد لي 2000 درهم، حيدت لي ال contact ديالو، قلت لي تتكمل لي الفلوس ديال 3000 درهم عاد نعطيك ال contact. طلعت بحالي، 4 السوايع واقف حدا الباب، غير البساله ديالو، 4 السوايع واقف حدا الباب. مشى هو جيب لي 10000 ريال، 2500 درهم. يا خويا اسمح لي انا غلطت وهذا، والله الا غرني الشيطان هذا. عطيته السويتات ديالو، خديت 2000 درهم، مشى بحالو. شوف الثقة كي دايرة في البشر. السلام عليكم.